بس الصراحة الصراحة. صراحة عيونك احلى شيء، صراحة خديداتك، ضحكتك، حلقك لما تسدينه وتطلع بيك ملامح هذا الطفل اللي اكثر شيء احبه فدوة الله. مرات لما اشوف شعرك مسويته ملولو اتمنى اروح مشط، اتمنى اروح شسوار، اتمنى نفسي كاويه. لما اشوف عيونك هيج ذبلانه اقول لك ايش بيك يا فلانه، حبيبك تكسرت كرعانه. تدرين بغيابك وش سويت؟ سوي. تدرين بغيابك ايش جرى وصار؟ انا من يوم عفتيني وانا كل من يفوت من يمي بدموعي رجلينا يتكسر. كل من فات من يمي رجلينا تكسرت. ليش؟ بدموعي يتزحلق. تدري شنو دموعك زاهي؟ تزعلك بيها؟ فدوى لوجهك، فدوى للصفنة، فدوى ليدك. اكثر شي بي حلو وجهك، انه وبيك انه انت تخجلين من الكلام الحلو، لان انت شكر، انت عسل. هو الابيض، انت شكر يعني عسل يعني سكر. فدوى قلبك. تدرين شنو؟ انت سكر واني شاي، انا ورق مال شاي، يعني انت تذوبين بيه.